يا يما على المغرب كي دايرة، يا يما يا يما، شو en couleur، بسم الله ما شاء الله. يا يما على en couleur، على بالك ملي جيت المغرب وانا نشوف en couleur. يا جدك ديك الجزائر تقول كاش واحد طلع للسما السابعة وخرا علينا من فوق، قهويه يا جدك فيها la couleur تاع خرا حق الله. يا يما شوف ملي جيت انا يا خاوتنا وانا نشوف الالوان، شوف بسم الله ما شاء الله. هيا ومن بعد يجي واحد كرغولي يقول لك احنا قوة ضاربة، احنا ثم قوة العدس واللوبيا، من قوة العدس واللوبيا والبقوليات اللي راكم تاكلوا فيهم قعدتم بوقلين. شو هنايا بسم الله ما شاء الله، راكم تشوفوا البلاد كيف دايرة، بلاد منورة يا صاحبي. يا يما على الحمرة والمعرة، وراكم وراكم راكم absents. اقسم بالله ذيك البلاد يا خويا كنت نشوف رؤية الكلب، parce que الكلب هو اللي يشوف noir et blanc. اما دركا راني نشوف en couleur خاوتنا، راني تحولت من الكلب للحيوان الانسان، والحمد لله. كما قال لك الله عز وجل: وخلقنا الانسان في احسن تقويم. حتى.